اهلا وسهلا بكم في قناتي هانور ارت. النهارده هعمل موديل جديد من الكنفال بلاستيك وخيط السلسله. مقاس الشبك اللي هيكون معايا هيكون الطول 36 سنتيمتر، وعرض الشنطه هيكون 18 سنتيمتر، والعرض بالجوانب 40 سنتيمتر. اما الخيط فهو خيط السلسله اللي بستعمله كل مره، مكتوب عليه 3 مللي بس هو الحقيقه خيط عريض، وعرض الخيط 4 مللي زي ما هنشوف دلوقتي. الشبك اللي هستعمله النهاردة هو شبك المربعات فيه كبيرة، مقاس المربعات 4 مللي. بجيب أول علامة بحطها في أول صف موجود في الشبك، وبعدين بجيب علامة تانية بحطها في الصف الأخير من الشبك. بعد من بعد العلامة 1 2 3 4 5 6 7 8. عند المربع رقم 8 بحط العلامة. بعد من عند العلامة 1 2 3 4 5 6 7 8 واحط العلامة، واعد تاني من عند العلامة 1 2 3 4 5 6 7 8 واقفل العلامة. اعد من عند العلامة 1 2 3 4 5 6 7 8. حطيت العلامات، ابدأ اجهز الخيط وقص الخيط، وبعدين بحدد طرف الخيط بالنار بيكون زي الإبرة. والشغل على المربعات الكبيرة بيكون سهل لأن بيكون فيه مساحة كافية أشتغل فيها. هستعمل لونين من الخيط، اللون الذهبي واللون الأسود مع بعض، والاتنين بحدد طرفهم زي بعض. الغرزة النهاردة بتكون فكرتها سهلة، بتكون شكلها مجسم، وبتدي في النهاية شكل جميل جدا لما تعملي لونين مختلفين أو لون غامق أو لون فاتح. نراجع مع بعض ونعد تقسيم مرة تانية بطريقة أوضح شوية. بسيب أول صف وبعد من تاني مربع 1 2 3 4 5 6 7 8. عند العلامة بعد مرة تانية 1 2 3 4 5 6 7 8. من عند العلامة بعد تاني 1 2 3 4 5 6 7 8. من عند العلامة بعد تاني 1 2 3 4 5 6 7 8. بدخل طرف الخيط في أول مربع بعد العلامة، وبعدين بسحب الخيط وطرف الخيط من الناحية التانية بثبته بإيدي. أعد من أول مربع دخلت في الخيط 1 2 3 4 5. المربع رقم 5 هرتفع 1 2 3 4 5 6. عند المربع رقم 6 بسحب الخيط. بعد ما بسحب الخيط بفرد الخيط كويس، وبرضو بثبت طرف الخيط بإيدي من الناحية التانية علشان ما يتفكش مني. باجي عند المربع اللي جنبيه على طول من الناحية دي بسحب الخيط مرة تانية، وارجع ادخله في المربع اللي فيه العلامة، المربع اللي فيه علامة لونها برتقاني. بسحب الخيط وبعمل اول مثلث في الغرزة. مهم جدا نخلي بالنا من اول صف وتاني صف وتالت صف. بعد كده بتفهمي وتكملي الباقي بنفس الطريقة. هنا انا بربط بس طرف الخيط بدخله في اول ربطة في المثلث علشان يثبت ومحتاجش ان انا افضل امسكه طول الوقت. وطبعا بفرد الخيط. هعد برضو من اول علامة 1 2 3 4 5. عند المربع رقم 5 هعد 6 مربعات او 6 فراغات، يبقى برتفع 6 فراغات وبسحب الخيط. وبعد ما بسحب الخيط برجع ادخل طرف الخيط في العلامة التانية مرة تانية وبسحب الخيط. بعد ما سحبت الخيط وفردت الخيط هجيب طرف الخيط وادخله في تاني مربع في قمة المثلث من فوق في المربع ده. شايفين؟ بسحب الخيط وبدخل طرف الخيط في العلامة اللي لونها أصفر، العلامة التالتة،
وبيتكون عندي شكل مثلث بالطريقة دي، وبكمل الصف بنفس الطريقة وبعد بنفس الأرقام. بينتهي المثلث الأخير عند الصف اللي قبل العلامة. نلاحظ ان الصف اللي في النص موجود هنا، في عندي مربعين بيكونوا موجودين من الناحيتين. أبدأ أفك العلامات، وكده أنا خلاص مش محتاجة لها. عرفت أعمل أول صف وهكمل عليه بنفس الطريقة. بجيب خيط لونه ذهبي واجي في المربع اللي بعديه على طول، أو تاني مربع بدأت فيه، وبدخل الطرف الخيط في المربع التالي برضو بنفس الطريقة من هنا. طيب هيحصل اختلاف بقى لما نيجي ننزل تحت عند طرف البلاستيك. هشتغل في المربع ده اللي هو جنب المربع الاسود اللي كانت فيه العلامة، هدخل فيه الخيط واسحبه. بفرد الخيط بعد كل غرزة، واجي من الناحية التانية بدخل طرف الخيط واعديه من تحت الغرز، وارجع اكمل الغرز بنفس الشكل والترتيب اللي انا اشتغلت بيه. يبقى الصف التاني هيكون من فوق شبه الصف الاول، اما من تحت هيكون في تاني مربع بعد زاوية المثلث. وبيعدي طرف الخيط تحت اول غرزة، وبعدين بيكمل بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين دلوقتي. خلصت الصف التاني، هشتغل الصف التالت باللون الاسود، وبسحب الطرف الخيط الذهبي بثبته بايدي. برضو من فوق هيكمل بنفس الطريقة. الاختلاف هيكون في تحت المثلث، هيكون ليه دخلة مختلفة، بس بداية من الصف التالت والصفوف اللي بعد كده كلها هتتشابه بنفس الطريقة. هنا هدخل طرف الخيط في تاني مربع من فوق المربع ده، بس هجيله من الناحية التانية. هعدي الخيط، طرف الخيط هعديه من الناحية التانية من تحت الخيط واسحب. برضو كده انا عملت اول مثلث. طيب تاني مثلث هدخل منين؟ برضو من تاني مربع من هنا، من بعد زاوية المثلث، هعديه من تحت الخيط
واكمل تاني مثلث وتالت مثلث وهكذا بنفس الطريقة. اطراف الخيوط بثبتها وارجع للصف الرابع باللون الذهبي، بشتغل زي الصف الثالث بالظبط. من فوق بيكون اطراف الخيوط بتدخل بنفس الطريقة. باجي هنا ادخل بقى عند المربع الثالث، المربع رقم 3، وبسحب الخيط وبيكون داخل تحت الخيوط. هاجي من الناحية التانية برضو المربع الثالث، شايفين تحت الخيط بسحبه، وبعدين بكمل الصف بنفس الطريقة. كل الصفوف اللي بعد كده هتمشي بنفس الترتيب، وحوريكم من الناحية التانية دخلة الخيط بتكون ازاي. شايفين ده اول صف، وده تاني صف، وده التالت. يبقى ده اول صف داخل فيه الغرز تحت الخيط، وده التاني، وده التالت. هيمشوا بنفس الصف من هنا، كلهم لازم ياخدوا نفس الشكل. لو ما خدوش نفس الشكل يبقى فيه غلطة في الغرزة، يبقى لازم يمشوا بنفس الترتيب ده، ونكمل بنفس الطريقة. كده انتهت الغرز الأساسية. بتبقي معايا بقى الفراغات المثلثة الموجودة في الأطراف، ودي بتكون سهلة لأن أنا همشي فيها في الخيوط زي ما تكون كده غرز مائلة، بس بتشترك فين؟ في بداية أول مربعات اشتغلت فيها في زاوية المثلث. يبقى بسحب فيها أول خيط باللون الأسود، بعد كده هيكون باللون الذهبي في المربع التالي من فوق ومن تحت، بعد كده الأسود، وهكذا لغاية لما أقفل الصف ده. ونكمل بقى المثلثات بنفس ترتيب ألوان الخيوط، بس هتكون شبه الغرز.
همشي بنفس طريقة الغرز، بس هدخل طرف الخيط الأسود في أول مربع موجود في زاوية المثلث بالشكل ده، وبفرد الخيط. بعدين بجيب اللون الذهبي في المربع التالي، بدخله وارجع ادخله من الناحية التانية تحت الخيط. وزي ما وضحت في البداية ان الخيط من جوه هيمشي بترتيب معين تحت الخيوط، ولو انا فهمته هكمل بنفس الطريقة. يبقى دلوقتي ماشية بالترتيب اللون الذهبي وبعدين الاسود والذهبي لغاية لما يقفل معايا المثلث. كده فاضل لي بس اللون الاسود، بعد كده اللون الذهبي. المربع الأخير الموجود في النص هدخل فيه طرف الخيط باللون الذهبي. طيب كل الفراغات هتمشي بنفس التسلسل وبنفس الترتيب، وكلها هتكون متشابهة مع بعضها. المربع الأخير هسحب فيه الخيط بشكل رأسي بحيث ان انا اقفل اخر مثلث موجود في الزاوية او موجود في الصف. ودلوقتي هبدأ اشتغل الغرز في الجوانب. هاجي عند المربع اللي في النص بالظبط وادخل فيه طرف الخيط واعد من فوق 1 2 3 4. عند المربع الرابع بسحب الخيط. بعد ما بسحب الخيط بدخل طرف الخيط مرة تانية في اول مربع موجود في النص، وبعدين بكرر نفس الزاوية من الناحية التانية. خلي بالي من طرف الخيط بثبته علشان ما تتفكش الغرزة. اعد 1 2 3 4 واسحب الخيط. بعد ما سحبت الخيط ابدأ اجيب اللون الاسود من تاني مربع موجود في الزاوية واعدي من تحت الخيط واكمل الغرز بميل او اكمل المثلث بنفس التوالي ونفس الترتيب في المربعات. احتاج اربط اطراف الخيوط مع بعضها واثبتها علشان اعرف اكمل الغرز من غير ما تتفك مني. بعد كده بكمل الغرز بلونين بنفس الترتيب. يعني هنا داخلة في المربع التاني وبعديه من تحت الخيط الاسود. بعد كده بدخله في المربع الموجود في الجوانب المربع التالي على طول، وبكملها بنفس الشكل بحيث تكون الغرز متداخلة مع بعضها.
وصلت لاخر غرزة، هوقف المثلث او هتنتهي المثلثات هنا في الصف ده. انا محتاجة ان الصف الموجود في جوانب الشنطة يكون فاضي، لان انا هشتغل فيه غرزة مختلفة، فهتنتهي عندي الغرز في الصف ده. هنا دايما براجع وبتأكد ان هما ماشيين بنفس الترتيب، وان المربعات من النص واخدة نفس الميل. فهنا هيكون المربع اصغر شوية من المربعات اللي قبليه، لان انا دلوقتي ببدأ اقفل الصف الغرز بهذا الشكل. فاضل بس معايا مربع واحد موجود في النص، هعمل فيه غرزة أخيرة علشان ينتهي الصف. بعد ما بقفل الصف بقص طبعا أطراف الخيوط وبثبتها بالنار، وناخد بالنا ان شكل الشنطة من الناحية التانية الغرز واخدة نفس الترتيب. ودي أطراف الخيوط بعد ما بتتقص بلزقها في بعضها بحيث ان انا اثبتها. ده بيكون شكل الشنطة او شكل الشبك من الناحية التانية. بلزق اطراف الخيط كويس جدا وبثبتها علشان ما تتفكش مني. انتهى الجزء الاول. شكرا على المشاهدة، تابعوني في الجزء التاني.